عم انا اهم حاجه الزمالك ياخد الدوري، بعد كده افكر في غيره. ايه ده؟ لكن عايز اقول بس للصحفي المدلس الضلالي اللي بينشر شائعات وبيتكلم وبيفضل يهيج في الناس بالتضليل وبالتدليس. انا لو لاعب اهلاوي ومعار في نادي تاني وعندي فرصه ان انا اعمل لقطه كبيره ضد الزمالك تصب في صالح نادي الاصل اللي انا هعملها. الزمالك هو جنة كرة القدم في مصر للاعبين. في لعيبه احسن منك يا حسام وقيمتهم اكبر منك بكتير. جمهورهم نزل ضربهم في التمرين على فكرة بعد ما في مباراة كاس مصر خسروه. لبدايه الشوط الثاني ما بيزيرو نزل بدا حصلت الاشتباكات مع عبد الرحمن عامر. يعني محمود ناجي كان الحكم المصري الوحيد اللي ادار الاهلي مباراتين، بينما ناجي عامل مصايب، ناجي يعني عامل مصيبتين. ماتش سموحه ضربة الجزاء الصريحه. مساء الفل عليكم وحلقه جديده من خط الحمر. انا حاسس شعور محمد اسماعيل بالظبط اللقطه لما نزل على الارض. انا مرهق قوي يا خليفه. انت مرهق وعندك برد وصوتك مش طالع. الناس بتقعد تمسك فينا والصوت في البودكاست على صوتك عم عطل صوت ولا ايه. خلاص سامحونا والله. ما مرهق فعلا وعيان. بس حاسس ان موسم يعني مرهق فعلا. يعني اللعيبه اللي بتلعب، لا انا حاسس ان انا معاهم والله تعبان. هانت خلينا بس الحمد لله رب. خلينا نقول ان احنا باذن الله قدامنا اخر مباراه في الدوري شبه اول لقاء في الدوري. احنا بدانا الدوري بسيراميكا. حلو. هل تتخيل عزيزي الزملكاوي كان جيلك واحد في اول ماتش في الدوري وقال لك ايه رايك ان الماتش بتاع سيراميكا ده اللي انت هتلعبه في اول ماتش في الدوري لو تعادلت فيه تاخد الدوري، اللي هو اول ماتش خالص اللي فزنا فيه ده بجول ناصر ماهر ومحمد شحاته. لو كان قال لك تعالى اعمل معايا ديل، يلا انت هتلعب الماتش ده مش هتلعب الدوري كله. تتعادل في الماتش. اتعادلت او فزت هتاخد الدوري كله. انت فاهم؟ من غير ما تلعب باقي الماتشات. ايه رايك؟ لا هتلاعب بيراميدز ولا تلعب اهلي ولا تلف ولا تلعب كل ده. هتلعب مباراه واحده بس اللي هي اول مباراه الافتتاحيه دي اللي احنا لسه بدناش الدوري. ما تخسرش قدام سيراميكا هديك الدوري. كنت هتوافق؟ يا موافق. دي خلاص دي. هو ده الديل دلوقتي. فجماهير الزمالك اجمدوا كده. احنا في وضعيه ان شاء الله جيده الحمد لله. والنهارده اليوم سعيد على مستوى ان احنا فزنا جدا، وعلى مستوى ان بيراميدز اتعادل. انا بشوف اراء مستفزه جدا من زملكاويه يقول لك ايه احنا كان يهمنا بيراميدز يكسب عشان الاهلي يبقى بره اللعب. انا مش انتي اهلي يا اخويا، انا مشجع الزمالك ولست اشجع ضد النادي الاهلي. انا يهمني ان الزمالك ياخد بطوله. طيب انا اخش لقاء سيراميكا بفرصتين فوز وتعادل، ولا انزل ماتش سيراميكا متوتر والعداد الساعه بيعد ضدي وكل دقيقه بتمر وكل ما حارس سيراميكا يجيب الكره من الاوت ابقى انا قاعد اصفر واضغط واشد في شعري؟ انا مشجع الزمالك، لا يعنيني اي شيء غير ان الزمالك ياخد بطوله. بيراميدز لا يعنيني في شيء، بالعكس تعثر بيراميدز فايده كبيره جدا لينا. لما اكسب البطوله بقى ممكن يهمني ان بيراميدز اللي يروح تاني مش دي بالظبط. اكسب بطوله واشوف انا كيف مع اصدقائنا الاهلاويه. تمام، دي مشاعر طبيعيه لان الرايفلز وجماهير. انا اهم حاجه الزمالك ياخد الدوري، بعد كده افكر في غيره. ايه ده؟ فانا النهارده يقول لك وانت قادرين تقعدوا 90 دقيقه قدام سيراميكا تقعد تدهر على جون؟ ده كان انا انت سموحه وانبي وده انت طلع روح. انت اخر 3 ماتشات جايب جون باين. ايوه وبعدين ده انا هوصل للسيراميكا والتعادل في صالحي ولسه قلقان. وحقنا نقرا انها فرقه كويسه على فكره. طبعا. بس اكيد ان يبقى عندك اوبشنين في اللقاء افضل من اوبشن واحد. فالنهارده تعادل بيراميدز نتيجه جيده جدا في صالحنا. عارف ان الجماهير كانت نفسها برضو الاهلي يتعثر، بس انا عايز خلاص الاهلي خلص باكج التعثر خلاص، والحمد لله ان احنا خلصنا مباراه الاهلي واحنا سابقينه. ده كان يهمنا جدا. فالنهارده احنا خدنا وضعيه افضل مما بدانا بيها يعني لقاء سموحه. يعني احنا على رايك الدور الثاني كله، يعني انت في الدور الثاني بدات فارق على الاهلي 3 نقط وفارق ومتقدم بيراميدز بالظبط. دلوقتي انت عندك وضعيه افضل بكتير. يكفي انت هتلعب مباراه اخيره بفرصتين وسط جماهيرك وان شاء الله تكون في اجواء ايجابيه جدا بالكونفدراليه. في سلاح ذو حدين على فكره، ان بيراميدز مرتاح ان انت هتلعب انت ماتشين الكونفدراليه وبيراميدز مرتاح. احيانا بيكون ده برضو مريح لبيراميدز لو عنده لعيبه مصابه تعافي كذا لسيراميكا سوري عنده لعيبه مصابه تتعافى وبدنيا، لكن احيانا بيفقد الريتم على فكره، واحيانا خاصه انه حقق هدفه بتاع انه يطلع رابع.
ففي تنس كده وشده كده ممكن الفرقه تهدى شويه. في مقابل انت هتبقى واخد الريتم مرهق. كنت اتمنى لو في بس راحه يوم زياده كانت تفرق معانا، بس قدر الله ما شاء فعل. عموما هنبقى واخدين ريتم، وريتم الماتشات مهم. انا عندي اهم حاجه دلوقتي ان لقاء فاينل الكونفدراليه ضد اتحاد العاصمه يخلص باذن الله بالفوز، يبقى اول هتاف الدوري يا زمالك. لا قدر الله بعدم الفوز برضو يبقى اول هتاف الدوري يا زمالك. لان الدوري هو هدف مهم جدا طبعا. عايز اقول لك فنيا هو هدف اهم من الكونفدراليه، لكن هدف مادي اكتر من حاجه. طبعا حلو نكسب ونلعب سوبر وبتاع، بس الهدف يعني الهدف المادي اكتر من كل شيء. لكن طيب الدوري دوري. هديك معلومه برضو، القصه دي لازم تخلص بالفوز. هديك معلومه مهمه بالنسبه للوضع المادي والكونفدراليه. طبعا الكونفدراليه مهمه جدا للوضع المادي. في كلام دي بقى معلومه بقى ملهاش دعوه بالاحساس يعني. في كلام بيتقال مش عارف التراخيص والزمالك وبدأنا شهر مايو وجماعه بعدين يشغلون العدال. طيب قولا واحد ومؤكد الزمالك هيفك القيد قبل نهايه مايو، وكل مشاكل القيد هتنتهي، والزمالك هيحصل على الرخصه باذن الله وهيحل مشاكله. معلومه. لكن ربنا يطمنا. لكن يخرب بيت لك هقول لك لكن اهو فوزنا من الكونفدراليه يبقى الزمالك هيفك القيد ويعمل صفقات معقوله. هيبقى في بادجت كويس للصفقات مع فك القيد. طيب لا قدر الله فوزناش بالكونفدراليه هنفك القيد فقط، وهتبقى صفقات اللي هو بعنا فلان وجبنا مكانه عارف انت اللي هو صفقات من يعني بلو بادجت ومن ضمن ميزانيه البيع. انما باذن الله لو ربنا كتب لنا الكونفدراليه هيحصل حاجتين، يبقى هنفك القيد وفي نفس الوقت هيحصل دعم للفريق اللي هيشارك باذن الله في دوري الابطال الموسم الجاي. انا كنت بقول لك الله يخرب بيت لكن، بس بصراحه بعد ما سمعت كده ده كنت اسك فور مور يعني، ما اقدرش اطلع اكتر من كده. ده انا كنت متخيل بصراحه ان احنا هندوبك نفك القيد ونبدا نبيع واحد عشان نجيب واحد ونعمل حتى واحنا كاسبين الكونفدراليه. يعني كنت متخيل من غير الكونفدراليه احنا في مأزق شديد عشان نفك هيتفك. فنكون انك تقول لي كده لا ده كويس بصراحه، كويس جدا يعني. هيتفك لكن زي ما بحكي لك. لكن لو باذن الله فوزنا بالكونفدراليه هيبقى جنب فك القيد هيبقى في صفقات معقوله. بس صفقات برضو خلي بالك الزمالك مش في سبيل في اي وقت من الاوقات الجايه يجيب لاعب مرتبه كبير. على فكره ممكن الزمالك يدفع في لاعب فلوس. ايوه لكن الزمالك نفس الصفقات بتاعتنا دي ليها واحد بياخد $400,000 $300,000. الزمالك مش هيحط مرتبات عاليه، لكن ياخد $1,000,000 والكلام بتاع الزمان ده انسى خلاص. الزمالك مش هيروح للصفقات حتى لو لاعب فري يعني. هو عنده ممكن يروح ايوه اصل في حسبه. لا في حسبه الناس اقول لك في حسبه يقول لك انا ممكن بدل مثلا لعيب زي بزير انت دفعت فيه مبلغ كويس للنادي مليون وكسور تقريبا 1,700,000 حاجه زي كده تمام، وهو عقده 300-400 حاجات زي كده. فممكن يقول لك طب ما انا لو عندي لاعب فري بياخد في السنه $1,000,000 طب ما انا اجيبه 3 في مليون ب3 مليون وما ادفعش النادي. لا هيعمل لك مشكله مع الفرقه. الزمالك مش هيعمل كده. هو الزمالك سيستمه ان عادي لو في لاعب يساوي في السن واشتريه وعلى اساس ان انا بعد كده ابيعه ممكن اعمل دي. انما مش الزمالك مش هيروح يجيب لاعب بياخد 1,200,000 و1,300,000 والارقام دي، واللاعب المصري اللي جنبه في الفرقه بياخد 15 و20 وكلام من ده، وزميله الاجنبي بزياده بياخد 300. الزمالك وكمان بقى لو لا قدر الله ما مشيش كويس عمليات التخلص منه صعبه ومصيبه جديده وقصه تطلعوا عاره. يعني في ضمن المشاكل تعرفش تطلعوا عاره لان انت عقده كبير وهكذا. فالزمالك هو احنا ابراهيم ضيع عملنا معاه ما هو ده عشان مرتضى بيه اللي كان مديله اكتر من $1,000,000 وامير بيه اعجوبه الاداره كان مديله ارقام $900,000 باين. كان عقده 800 مرعبه يعني. ابراهيم ضيع بياخد الارقام دي يا راجل مش عارف. بمناسبه الراحه طبعا الراحه ليها شقين زي ما انت قلت. ممكن اولا احنا كنا محتاجين راحه محتاجين من السبت للاربع، رقم وقت قليل قوي من السبت بتاع نهايه الكونفدراليه فاينل يعني اما حاجه من هتبذل مجهود رهيب، فرحه قوي كمان بعد الماتش، اما لا قدر الله حزن قوي، وكلاهما في نقص تركيز مريع يعني بعد الماتش على الاقل لمده 24 ساعه وقله راحه كبيره وقله نوم. بينما الاخرين اسبوعين بس، اسبوعين مده اطول من العادي. فرقه بتبقى جاهزه، وان كان الاهلي رجع بحاله فنيه افضل لما قعد اسبوعين ما لعبش تقريبا. بس فقدوا الريتم في مباراه بيراميدز، يمكن يشتغلوا بعد كده. ده رجع على بيراميدز صح. لا صح انت كويس بتساعد بس ممكن اول مباراه بعد كده بتبقى ريتمه
فقدته. وكمان فرق ملهاش هدف. انا عارف ان هو اداراتها ممكن تضغط وعشان تلعب وبتاع ومش، بس هي اللعيبه خلاص فصلت. انت ممكن يعني برضه ممكن يبقى سلاح ليه لصالحك ضد الفرق اخرى تبقى فاقده شويه، ان خلاص بتفكر في ان اجازتها اصلا، واللي واخد 3 انذارات ده ممكن يكون اصلا بيأجز خلاص، هيقول لهم سلام عليكم يا جماعه. لكن عايز اقول بس للصحفي المدلس الضلالي اللي بينشر شائعات وبيتكلم وبيفضل يهيج في الناس بالتضليل وبالتدليس، يا مضلل يا مدلس، انت بتتكلم على ان الزمالك ما بيلعبش ما بين الذهاب والعودة، والقرعة معمولة قبل ما الاهلي وبيراميدز يخرجوا من دوري ابطال افريقيا. يا مدلس يا ضلالي، ما تتكلمش على ان الزمالك بياخد اي نوع من انواع المحاباة. الزمالك زيه كان زي كل الفرق، كلهم كانوا في المعمعة الافريقية، وبالتالي الرابطة عملت القصة دي. انت اللي فشلت. كفاية تضليل للناس. انت اللي فشلت يعني مش ممكن كفايه تضليل، ارحموا نفسكم. كمل يا عم كمل، ده حاجه صعبه والله العظيم. بمناسبه موضوع الانذارات، هو فخر لقاي هيلعب عادي، مفيش حد غايب في سيراميكا غير محمد عبد الله، وكويس ده غاب، ولعب على فكره لعيب كويس مهاري كويس، وفكره انه اكس اهلي وعنده دافع، عنده دافع اكبر طبعًا من زمايله طبعا يعني. خلينا اقول لك ان وده دافع طبيعي على فكره. يعني انا ضد فكره ايه شوف هيلعب طبيعي يعني. لو انا لاعب اكس زمالك وبلعب في نادي وعندي فرصه اخد صيت قوي وانا معار وارجع للنادي بتاعي وانا بطل بقى، يعني عملت لقطه زي دي هموت نفسي. الطبيعي اللاعب بيموت نفسه في العادي صحيح. بس دي دوافع اضافيه، ودي دوافع طبيعيه عاديه جدا. يعني ممكن الواحد بيستنكرها من لاعبين في انديه اخرى اللي بيقعدوا يقول لك انا منتمي للنادي ده بستنكرها، ان انت ما ينفعش يبقى عندك غير انتماء واحد للنادي اللي انت بتلعب ليه. يا عم والله ما مستنكر دي كمان يعني بس لو لاعب معار، محمد عبد الله دي متوقعه جدا. لاعب معار من الاهلي، انا لو لاعب اهلاوي ومعار في نادي تاني وعندي فرصه ان انا اعمل لقطه كبيره ضد الزمالك وتصب في صالح نادي الاصل اللي انا هعملها، وخاصه ان هو في نغمه ازاي محمد عبد الله يمشي، والاجنحه اللي طول الموسم عمالين ما بيقدموش ربع اللي بيقدموا كلام يعني. طبيعي يحاول يثبت نفسه ويرجع، بدل ما يرجع يدور يعني يبقى مجرد تدويره. ممكن حاجه زي كده ما يعمل حاجه زي كده يرجع على اساس، فده دافع طبيعي. دلوقتي رجع بقى رجع الاهلي من اوريدي، خد شنطته هو خلص كده في الانذار الثالث، رجع الجزيره بالانذار الثالث اللي هو خده الموسم بتاعه انتهى يعني. ايوه صح. لان السيراميكا حتى خرج من كاس الرابطه وخرج من كاس مصر يعني. هو اللي فاضل من الموسم هيبقى فيه لقاء بيراميدز وزد يوم 10. خلي بالك في حاجه في اللقاء ده ممكن تحبط سيراميكا، يعني في الناس مش واخده بالها منها. زد لو كسب الكاس سيراميكا بره المشاركه في الكونفدراليه يعني. هم جوه على اساس ان بيراميدز اللي هيكسب. لكن زد ممكن يكسب عادي يعني صح. نتيجه وارده يعني طبعا. نتيجه وارده المفروض احتمال اكتر. فدي ممكن تلقي باحباط على لاعبي السيراميكا. يعني بيراميدز هيلعب الماتش ده وهو برضو يعني هيبقى مقرب للماتش الاخير وهو مرهق شويه. لا بيراميدز هيلعب 10 20 بعيد 20 10 20. انا مش عارف ليه لخبطت 10 دي حسيتها تمام. لا تمام. طيب خلينا نروح بقى لمباراه سموحه. مبروك لكل جماهير الزمالك، خاصه اللي كانوا موجودين في ارض الملعب. كور عظيم لنادي الزمالك، هي الجماهير اللي بتروح وراه في الاوقات الصعبه دي. لقطات عظيمه. انا اما بداوا ينادوا على اللعيبه واحد واحد انا قاعد مستني هيتعملوا ايه مع حسام عبد المجيد. يعني وش انت فاكر احنا في العربيه قلت يا رب ينادوا على حسام. كان نوع من انواع التشجيع، بس فكره ان حسام ما جددش دي يعني. عارف لو حسام غلط في لقاء الاهلي ومجدد ومفيش اشاعات عليه كنت هقول لك، كنت هكتب واقول للناس لازم تشجعوه. بس بما انه حسام ما جددش خلاني ساكت يعني. اللي هو عندي الامنيه بتاعت ان الجماهير تشجعه عشان هو فعلا قدم موسم كويس، وان هو كان وحش في ماتش الاهلي ماشي نغفرها وخاصه ونشجعه في اللي جاي. بس بما انه حسام ما جددش فالواحد كان ساكت. لقيت الجماهير اكثر وعيا، هم نادوا على اللاعبين، بداوا طبعا باللاعبين اللي هم ادوا مباراه جيده قدام الاهلي زي بنتايج زي الونش اللي كانوا بيلعبوا بروح محمد اسماعيل، ودول يستحقوا فعلا انهم لعبوا حتى اللقاء اللي زمايلهم لعبوه بشكل سيء هم لعبوه بشكل جيد صح. فطبيعي انهم يتنادوا الاول وجم على حسام حيوه بزياده، وبعد ما حيوه الهتاف اللي هو بتاع اللي بينادوه راحوا قايلين له معلش العب ما يهمكش. الهتاف كان مهم جدا وانا حسيت ان حسام اتاثر بالهتاف وراح لهم مع الماتش حلو. ودي لقطه تقدر يا حسام على فكره يعني. يا ريت انت يبقى عندك تقدير للجمهور ده، الجمهور اللي غفر لك ان انت قدمت واحد من أسوأ الدربيات لمدافع، ورغم كده يعني الجمهور يعني غفر لك حاجه زي كده. انا عايز اقول لك يعني
بامانه يعني ممكن الزمالك فعلا مش الظروف المثاليه لاي لاعب من الناحيه الماديه، ده اكيد الفلوس بتاخر شويه، صحيح بياخدوها بس بتتاخر شويه. هقول لك مش الظروف المثاليه، ولا ان احنا القوه اللي بتفرض لاعبين في المنتخب، لان في حسابات اعلاميه وكده، لكن على مستوى الملعب والجمهور اللي بيشجعك في الملعب، الزمالك هو جنة كرة القدم في مصر للاعبين، من حيث التصييد جوه الملعب والاحساس بالتشجيع والمساندة جوه الملعب. في لعيبة احسن منك يا حسام وقيمتهم اكبر منك بكتير، جمهورهم نزل ضربهم في التمرين على فكرة، بعد ما في مباراة كاس مصر خسروه، الجمهور نزل له ضربهم في التمرين على فكره واتشتم، واللعيبه قيمه قوي، لعيبه يعني بتتعدي يعني اساطير في الكره المصريه يعني، واسمهم حسام كمان، جمهورهم نزل لهم في التدريب. فما بالك يا حسام، انت مدافع جيد جدا وكويس وكل حاجه، لكن انت حتى مش اسطوره ولا يعني لعيب لسه ان شاء الله تبقى اسطوره مستقبلا يعني، ده لو كملت يعني في الزمالك. رغم كده الجمهور غفر لك ديربي خسرناه 3-0 ومنهم اخطاء كبيره منك ومضيع ضربه جزاء، والجمهور بيتعامل معاك دعم وحب النهارده في الملعب. الناس كانت عايزاك تسجل عشان تشجعك، وفضلت تشجعك طول المباراه وبعد المباراه، وانت رديت الجميل ولعبت ماتش رد الجميل يجدد بقى بلاش. لا هو يعني بص، انا اللي اعرفه انه حسام عايز يحترف 100%، مفيش بقى الكلام اللي اتقال واللي عايز يروح هناك، يا عم مش عايز يروح هناك ولا عايز، اول راجل عايز يحترف، ولو ما احترفش هيكمل جد المزم يعني. انا بدي تفتحش صدرك اهو. لا مش من قصه فتحه صدر يعني، ماشي تخيلي يعني حلو كده. خد لك الفيديو ده بعد سنه. لا عادي صوت ماشي خلاص والله مش فيديو التقدير. استنى بالمناسبه ضحك بقى، دي حته ضحك. الله يرحمه محمد صبري، الله يرحمه يا رب. كان في اخبار ان مصطفى محمد من بعيد كده الاهلي فوضوا، وبعدين جت الاخبار ان مصطفى محمد رفض يعني. تمام. فكابتن محمد صبري الله يرحمه في قناه الزمالك فرد بقى، وده ابن النادي ولقطات عظيمه ومش عارف ايه وبتاع. وما كان مصطفى محمد حضر فاينل الكاس، محمد صبري بعدها بيومين كده فرد ده يعني فرده عظيمه لمصطفى محمد. وبعد كده بعد شويه راحت ظهر اخبار تاني مش عارف ايه وبتاع. فانا كنت بهزر معاه بقى، قاعدين بالليل كده بنسال واتساب، فانا قاعد اقول له بص بقى، انا عندي معلومه من تيم الميديا الاهلاوي، بس طبعا ما كانش عندي معلومه ولا هي، بهزر معاه ان هم واخدين الكلام المقدمه بتاعتك دي تقديمه مصطفى محمد. قاعد يقول الله يخرب بيتك، انا ايه اللي خلاني اعمله في نفسي ده؟ هو كان مصطفى محمد زموره، انا ايه اللي خلاني انا اسمعك الفويسات الله يرحمه يعني. ساعات بحب اقعد اسمع الفويسات اللي منه كده فانا بهزر معاك دلوقتي بقول لك فيديو التقديمه بتاعت حسام بكلامك عادي خلاص، ما زيزو راح يعني خدنا ضربات اقوى من كده، لكن يا عم اللي عايز يروح الله يسهل له يعيش حياته. احنا الحمد لله باذن الله بس لو بطل الدوري وربنا يكرم بعد كده، انا مش عايز افكر في اكتر من كده دلوقتي. الحمد لله. مالك انت تعبان قوي، عندي كمان البرد. اسوق انا شوي. لا ولا حاجه. انا قول لي الماتش شفته. انا عايز اقول لك يعني عايز اقول لك الماتش الشوط الاول كان متوتر جدا، احنا كنا عاجزين الى حد كبير، بس الناس كانت مستنفره جدا. طبعا ماتش الديربي في لعيبه مش طايقه لها لمسه، لدرجه ان حسام برضه الناس حيته، انا في ناس حواليا حسام بيطلع الكرة اوت، يعني الكرة مثلا لا بتبصى بينيه اللعيب فاهم يتزحلق او بيتدخل وطلع اوت. يا عم طلع اوت ليه؟ لا ايه يا عمي يوديها فين؟ واحد جنبي اصلا قال له يوديها فين؟ طيب انت عايز ايه؟ فكان في حاله من التحفز كبيره. حسام قاوم، ناصر ما قاومش. ناصر فقد كور كتيره، ما كانش في كامل التركيز، بيفقد الكرة كتير، مش عارف يحمي الكرة بتاعته. وحمايه الكرة بتاعته دي كانت مهمه في ماتش زي كده، لان انت مش عارف تعدي خط الضغط بتاع سموحه، ولما بتعدي الكرة بتفقدها اغلب الوقت. اكتر من لاعب كنت شايفه في الماتش بيحاول زي عبد الله السعيد اللي قدم مباراه كبيره عظيمة جدا جدا، رجوعه للمركز بتاع 8 وساعات كتير 6، لان محمد شحاته كان هو اللي بيضغط من قدام، فاد الفريق جدا. انا عايز اقول لك في كوره في الشوط الاولاني شبه الجون اللي جابه بن شرقي، اللي هي مش شبهه قوي بس كانت عرضيه، بس هنا هو اللي دخل وشالها، هو شالها قرايه اللعبه بقى افضل من يعني مثلا ما تعامل شحاته مع بن شرقي. هو ما شاء الله عليه يعني. طب خلينا نتكلم على نقطتين في التشكيل.
اول حاجه بنتاك وينج شمال شكرا باظت ما تتعملش تاني. لا انت دايما بتقولها في الماتشات اللي هي عندنا هيكون عندنا مساحات فيها، كنت بقولها في الماتشات اللي انا يعني ماتش الجزائر ممكن يلعبها ما خلاص بقى، بس هي النهارده ما كانتش فيها شغال، بس انا ما فعلا كنت بقترحها في الماتشات اللي انا هلعب فيها تحت الكوره بحيث ان هو يقفل مع فتوح وان هو يزيد. عمري ما اقترحتها في جيم انا نازل اهاجم فيه، لان انا عارف لو في مساحات ضيقه مش هيشتغل كويس قوي. يعني انا كنت بقترحها لما يبقى في مساحات يعني، بس حتى النهارده حسيت ان حتى لو في مساحات حسيته مش مهيأ نفسه انه يستلم بين خطوط. ما هو في النهايه برضو انت محتاج الوينج يخش لجوه. احنا كنا مكسورين الجناحين في الشوط الاول اللي هو عدي اما بيخش عمق الملعب يستلم وبتاع. عدي ينفع وينج بيسند، اللي هو مش وينج مش هيعدي برضو. عدي بينزل يلمس. ففكره ان الوينج التاني بنتاج برضو مش شغال مع مسانده فتوح ليه مش قويه. يعني فتوح لا بيعمل له اوفرلاب ولا الجبهه اشتغلت، فالدنيا باظت. يعني انت كنت عباره عن وينجين ما حدش فيهم بيعمل اي اضافه، وفرود قليل الحيله، مش قادر وانت عايز تسجل اللي هو ايه، والنبي نسجل عشان خاطري. عارف انت اللي هو عشان ايه انت عايز تسجل ليه؟ قال لك عشان خاطري. لا بنودي الكره في المنطقه. طبعا جات لنا فرصه واحده اللي هي كانت عكسيه حلوه من عبد الله السعيد، واللي هيد حطه كويس عدي الدباغ. والشوطه بتاعت شحاته انا اتضايقت قوي ان ما حدش عمل فولو اب. اخواننا ده هي شوطه ضعيفه بس كمل فولو اب. خليفه عمال يقول ده من ماتش الدور الاول. طبعا ده ماتش الدور الاول. انك قلت كده وسيف الجزيره ضيع ساعتها والاهلي استفاد منه. حاجه كمان نقطه، ودي حاجه مستمره بقى لها فتره بس ادم كايد ما صلحش فيها، ان احنا بنخسر الكره الثانيه كتير قوي يا جماعه. بنخسر الكره بتلعب طويله في منطقه الجزاء تترد، مفيش حد بيكسب الكره. لكن ادم كايد كان بيعمل ضغط عكسي كويس، ياخد الكره ويفقدها تاني او يقوم مرجعها ورا خالص. طب انا عملت ايه بضغط حلو طبعا تسترجع الكوره، بس احنا عمالين نقول ايه افضل صانع العاب في نص الملعب هو انك تقطع الكوره والكلام ده كله، ما استفدناش خالص. ادم كايد محتاج ينشف شويه. ادم يعني محتاج تنشف شويه، سوفت لسه سوفت كتير في الالتحامات والحاجات اللي زي كده. بجانب ساعات انا ركزت في الكلمه اللي انت قلتها، ساعات خياله بيبقى كبير قوي اكبر من امكانيات هو شخصيا. يعني مش حتى مش امكانيات زمايله. يعني في كوره اللي هو كانت اتقطعت والجون متقدم ومش عارف ايه وبتاع وعبد الله لعبها له وكان موقف ممتاز للزمالك. حطها يابا على تحت رجلك ودوس بيها خطوتين وباظ. لا ده عايز يلعب لك من لمسه واحده. يا عم صلي على النبي احنا مش في هولندا. وبعدين هو انت لو كنت بتعمل الحاجات دي في هولندا ما انت كنت كملت في هولندا يا ادم. يعني مع احترامي ليك انت لعيب كويس وكل حاجه بس يعني احنا ما انت جيت لنا من هولندا يعني في النهايه ما تصعبهاش علينا كده يا اسطى يعني. عموما التوقيت انك تباصي او ما تباصيش دي حرفنه لعيب وحكمه لاعب. يعني في كوره شحاته كان ممكن يطلع شيكو بنزا فيها ام لعيبه بسرعه. شيكو بنزا كان بيتحرك، لو شحاته وقف لحظه بس هتلاقي زاويه التمرير تبقى اسهل بكتير ويودي بنزا في موقف اخطر كمان. شيكو بنزا عدى بقى، كان خد سرعته وعدى اللاعب. اما باصي الكوره في اللحظه اللي بنزا ورا اللعيب فبنزا برضه بيتصرف. انا بتسرق وبنزا برضه اقول لك بتصرف زي ولايه في الكوره دي والله. وبنزا برضو بيبص بدري قوي. يعني اما بيدي حد سروب يديله بدري. هو طبعا حسنه الجون بتاعت بزيره ايه حسنه الجون لقوم لسه بيدوروها بالراحه كده ولسه هتدور في نص ساعه. راح هو داخل وسع يده وراح عاملها جنب. انا بحب قوي التمريره القويه على الارض دي طبعا عشقي جميل. لان ايه ساعات عارف انت اللي التشيبات بتاعت الدونجا دي بتاخد وقت. لا بتاخد وقت كمان حتى لما اللاعب بيستلمها. انا لسه بستلم العالي وانزلها بيكون الباك ضغط عليا. انما استلمها لي قويه على الارض انا بروح باخدها واروح على طول زي بزيره ما عمل في الجون عظيم. واداء عدي كمهاجم في الشوط الثاني كان اداء عظيم في الضغط والحاجات اللي زي كده. بيضغط بذكاء اللي هي الهاف مون كده ويوجه الضغط على اللاعب وبعدين يضغط عليه يزنقه وبيتحرك مع زمايله بينزل يلنك كويس. في كرة واحده طبعا اللي كانت في اخر الماتش دي اللي كانت شبه انفراد، هو ما وثقش في مجهوده ان هو في التوقيت ده يقدر ياخد انفراد فحب يلعبها لشيكو بنزا فخبطت في المدافع. كان ممكن يلعبها له برضه بس بعد ما يجيب الباك عليه. يعني انت لو خدت خطوتين الباك هيجي لك هيضطر يسيب القفله. هو الباك هنا كان بينك وبين شيكو بنزا. لو انت خدت خطوه كده كان الباك جاي عليك تروح ملعبها له. وزي برضه محمد السيد في كوره تلعثم فيها كده لما حب يعملها كان المفروض شيكو بنزا يديها لشيكو بنزا. جات لنا كور كتير ونتيجه ما تلعثمش فيها. في كوره حب يرقص فيها وما كانش وقت الترقيص خالص. هو مجهوده رهيب بس هو خلي بالك اول ما يجري ويضغط ويعكس. ده الواد نزل اتصاب سبحان الله. احنا بزيرة نزل واتصاب تاني
وربنا يستر يعني. وبعدها محمد السيد، على فكره محمد السيد اتصاب في اول كوره، ده متشال طالع متشال، ما اعرفش ظهر هو كمل يا جماعه اللعيبه في 2 كانوا شايلينه بيخشوا ده كمل اخر الماتش. ده معتمد طلعه قدام كده، اللي هو يعني بقى بيرجع عدي وكمله هو قدام، عشان لو هستغنى عن اللاعب هيبقى قدام، مش هستغنى عن حد تحت يعني. صحيح. من ضمن الحاجات الكويسه اللي حصلت ان كابتن معتمد اتحرك بسرعه بين الشوطين، 3 تغييرات، عمل 3 تبديلات و3 صح، اثرت بشكل كبير، وطلع اللعيبه فعلا ما كانتش فايقه. طلع محمد ابراهيم اللي حالته مش مطمئنه خالص، محمد اسماعيل قدم مباراه كويسه، نزل بنزا ونزل بزيرة، ودي كانت حاجات اضافيه كويسه. الحاجه بس اللي يعني كنت مستغربها شويه، مش مبسوط منها خالص، ان ادم كايد هو كان منطقي يكمل في الملعب بما ان هو في لعيبه اسوأ منه في الملعب يعني، بس ادم كايد كان مايل كتير قوي شمال، فكان مانع موقف ان بزيرة ان بنزا يتحط في موقف 1 على 1. يا حبيبي انت مركز 10، ما اعرفش ايه اللي مايله شمال زياده، وطبعا الكره الثانيه عمالين نخسرها من جديد. فالحته دي كانت مستفزه جدا بالنسبه لي، ان ادم كايد رايح كتير شمال. هل دي تعليمات ولا ايه بالظبط؟ ما انا كنتش فاهمها بصراحه. فدي من الحاجات. طبعا في اواخر الدقائق احنا كنا في الواحد كان اعصابه ما تستحملش، كل واحد بيفقد الكره. طبعا من اهمها الكره بتاعت شيكو بنزا، يا نهار اسود. انا كمان شفت بقى اللي حصل في الاواخر بعد ما رجعت من الماتش. ايه ده؟ انت ما شفتش ان التاكل ده؟ انا صوت. انا شفت الزحلقه، ده هو بيجري عليه، اوعى البنالتي، اوعى البنالتي، عارف مرعوب. انا شفتها وهو طلعها فاهم. بس انا فاكره بعيد. لا بعيد مين يا انا فاكره بعيد يعني، هو بس على بعد متر رمى نفسه بيشيل الكوره. يا نهار ابيض، ده لو هو الواد عداها كان ممكن يقوم شايله طبعا. بس حد يعمل طب انا بقى اتمنى هو هتعمل ايه؟ اتمنى بقى الجهاز الفني ايه بقى. احنا فزنا وانت عملت تاكلينج وقطعت الكوره، لا ده خطأ، ده خطأ. انا امسكك عليه واوريهولك. محدش بينزل على الارض بالاندفاع ده في التوقيت اللي زي كده. الواد لو لم الكرة لبره ولا نكش الكرة من فوقك، ضربة جزاء مليون %. دي بقى اللقطات اللي انت ينفع تتكلم عليها يعني. وخاصة هو اللي خلاه يعمل كده، انه كان فقد الكرة في نص الملعب، هو حاول يعوض. ايوه، ما هي دي اللي بنرفزين يا ابني. انت عندك اكتر من اختيار تحافظ على الكرة، خلاص مفيش وقت، قام فقد الكرة، فهو حاول يعوض بس بشكل لذيذ. بس هو قدم مباراة مش سيئة. لا مش سيئة. بتبقى مهم وانت متقدم يبقى عندك واحد كده زي القطر يجري، حتى لو كان جري بلا هدف. سحب الفرقة، ضغط المنافس، ما يخلكش المنافس يهاجمك قوي يعني. بتبقى دي مهم. احيانا لما بيقعد يجري بلا هدف كده ما يعرفش ياخد القرار بتاع القطمه لجوه، بتخيل هو طب ممكن يلعب يمين ده بحيث يعدي ويرفع يعني، يعدي ويلطش بالعرض وخلاص مثلا. فاهمك. تبقى اسهل عليه لو انا متقدم. يعني لو انا متقدم ممكن جريته في اليمين تكون افيد يعني. صح. على فكره عبد الرؤوف استخدمه احيانا يمين يعني. فيها فكرة انت قلتها. من ضمن الحاجات برضو اللي كانت وترتنا جدا ان بداية الشوط الثاني ما بزيرة نزل، بدأ حصلت الاشتباكات مع عبد الرحمن عامر، ودي كانت عاملة قلق جدا، ان انا كنت خايف ان بزيرة يخش في القصة دي. فحصل الاعتداء بتاع عبد الرحمن ان هو ودي شايفها لقطة انذار مش لقطة طرد بصراحة. مش طرد، هي صح انذار. وفي نفس الوقت بعدها اما مشدود شدة كده ووقعوا بيه، فانا قلت اللي بعدها هتاخد الانذار رغم ان هو ما كانش ذنبه يعني. اللي بعدها دي هي دي سبب الاصابه غالبا، الموقع على ريه وقع عليه. يعني انا بس طبعا مش عبد الرحمن عامر على فكره، كان واحد تاني. لا انا عارف كان واحد تاني، رزون رقم 8 مش متذكر، خالد الغندور مش فاكر بقى الصراحه يعني. anyway فالحمد لله انا عدت على خير برضو بالنسبه له. ان شاء الله يكون جاهز لماتش سيراميكا، وممكن جاهز لماتشات الجزائر لان مهم. بزيرة ادينا شفنا الزمالك من غير بزيرة ومن غير مش هقول من غير بنزا، بس من غير اجنحه. الزمالك كان فعلا الدنيا كانت صعبه جدا. الماتش الشوط الاول كان في فوضى وفي زحمه من سموحه في وسط الملعب، احنا مش عارفين نخترق الحته دي خالص، بينما الاجنحه يا دوبك على الشمال بيحاول شويه، لكن احنا كنا معدومين الخطوره الى حد كبير. بس هو الاعصاب كمان، الاعصاب كانت مشدوده جدا. فالجون ده جه بلسم كده علينا. التسجيل الاجوان بيريح الواحد يا اخي، وبيخلي المود غير المود. وطبعا مع نتيجه بيراميدز كانت الامور كويسه قوي الحمد لله. اداء سموحه نفسه في الماتش، انت قلت دلوقتي كانوا مقفلين وبيلعبوا، وهو عايز يعني متحس انه في اول الماتش لو قلت له تتعادل يا سموحه هيقول لك يعني فاهم. طبعا في اخر الماتش هو خسران، طبيعي يندفع ويحاول يعوض وكده يعني. فطب بس ساعات بيراودني السؤال يعني، لو احنا التعادل في مصلحتنا ويدينا الدوري مثلا، بديك مثال، لو كان كده كان سموحه هيدافع ويرتضي بالتعادل يعني؟ لو في حاله احنا واصلين لها مثلا، ولا هو بيلعب يعني الفرقه بتكيف نفسها على هدفك انت وتحاول تمنعك منه يعني؟ انت فاهم قصدي ايه؟ فاهمك. يعني لو نفترض ان احنا كنا فزنا على ايه، طموحك تفوز ولا طموحك تبقى مفسد احتفالات الفرقه بس خلاص يعني. مثلا يعني لو انا كنت داخل ماتش السيراميكا ده وانا لازم اكسب مثلا،
كنت تتوقع اداء سيراميكا كان هيبقى عامل ازاي؟ خماسي دفاعي والتعادل ويقرفك. طب المفترض دلوقتي، طب انت كنت مستعد في التعادل، طب ما تيجي هتل مثلا هتلعب للتعادل، لا هيلعب لك ماتش هجومي غالبا، وهيبقى مثلا لو وصلنا مثلا اخر ربع ساعه وهو متعادل هيبقى مش راضي. طب انت مش راضي يا سيراميكا؟ ما انت في العادي لو انا كنت محتاج ال3 بونت كنت انا في اخر ربع ساعه كنت انت هتبقى واقف ورا وراضي. يعني هو انت هدفك مجرد، يعني على فكره انا مش بقصد بيها سيراميكا وسموحه عموما، يعني انا بقصد بيها ان ساعات الانديه واللاعبين بيخشوا بهدف ان انا اخش ان انا احرمك انت من هدفك. هو مش محدد لنفسه هدف. يعني هو مش محدد لنفسه ان نازل مثلا، يعني انبي لما لعبنا في اخر مباراه في الدور الاول كان واضح ان هدفه يكسب. هو حاطط لنفسه هدف. انما في مباريات تانية تحس ان هدفه ان هو يشوفك عايز ايه ما يعملوش، يعني يقدرك يعني. طيب بس خليني اقول لك ان في النهايه انا ما بقفش عند النقط دي، وبقول لعيبه الزمالك لو هو عنده شويه دوافع وهتقعد تحللها، وساعات بشوف من جماهير الزمالك اصل فلان قال له لو كسبت هديك مكافأة، اصل نائب الرئيس بتاع سموحة اهلاوي وطلع عمل مداخلة. يا جدعان انا نادي بيشجعوا ملايين ابقى يعني اقول ان تأثير نائب الرئيس اللي عايز فرقته تكسبني اكبر من تأثير الملايين ده على اللعيب يعني لو هو لعيب سموحة عنده دوافع اكس، انا المفروض يبقى عندي 3 اكس على الاقل دوافع. عندي دوافع ان انا الفلوس اللي هو موعود بيها انا برضو انا موعود بفلوس ومكافآت. التاريخ نفسه ان انا بطل الدوري، تمام. ثالثا انا عندي الجماهير اللي هي مش عندي الفرقتين دول. يعني انا ممكن اتفهم ان لو نادي جماهيري بلعب مباراه ضد المصري في بورسعيد مثلا، وتم تحفيز المصري والملعب ولع وجماهير المصري مولعه الدنيا في بورسعيد، او جماهير اسماعيلي في اسماعيليه وكده، فانا اتفهم اوبا ده الماتش قلب وجماهير. انما بلعب نادي غير جماهيري وتقول لي اصل هم عندهم حافز اكبر مني، لا عيب مهما حفزهم انا عندي الحافز الاكبر وانا عندي الرغبه الاكبر والدوافع الاكبر. وهقولها لك تاني، انا خلصت خلاص من الاهلي وبيراميدز اللي سكوادهم احسن مني. وش ادينا اهو يا عم بقول لك سكواد وانا بعذر لعيب الزمالك. هقول لك ببقى عذرك شويه لو في ماتش ضد الاهلي وضد بيراميدز والفرقه دي لعبت عليك جيم وكانوا افضل منك، في ساعات بيبقى في فرق خبرات وفرق مهارات وفرق لعب في الثلث الاخير ومش عارف ايه وبتاع. انا عندي شويه مراكز افضل وبعرف ادافع، بس هم على الورق لا، اما بتشوف اسم باسم مقارنه بان انا عندي وينج واحد على راي الناس قاعدين نعضعض فيه هو وينج واحد اللي شغالين بيه، فانا ممكن اعذرك كلاعب زمالك. انما لو ماتش زي النهارده انت عددك افضل من سموحه، وما كنت هاجمت في بدايه الشوط الثاني وتملكت الجيم انت كنت افضل، واما هم حاولوا يهاجموا عليك انت كنت عرفت تمتص الهجمات معظمها. وكذلك سيراميكا مهما كان عنده لعيبه كويسه برضو انت عندك اللعيبه الاكبر والدافع الاكبر، وتقدر باذن الله. ما تحطليش بقى ايه تقعد تقول لي ابو العينين قال وابو العينين عاد. ابو العينين اتعادل مع الاهلي وش يعني خلاص هم تعادلوا مع الاهلي فمفيش حاجه تديني اصلهم هيلعبوا لصالح الاهلي. ما هم في ماتش الاهلي يعتبر لعبوا لصالحك ولعبوا لصالح نفسهم. فانت خلاص انت ما بتقوليش حتى لو لعبوا لصالح مين انت لا. وبعدين ده انت داخل التعادل يديك دوري يعني لو سجلت جون خلصت، لو سجلت جون وحلت مش عارف ايه وبتاع وشويه تضييع الوقت اللي مش عارف خلص خلصت كل سنه وانت طيب. صح. وبعدين هم نفسهم عايزين يندفعوا للجوان، فانت مهمه ان انت تسجل. مش هقول يعني مش اسهل قوي، بس على اقل تقدير مش هتعاني من التكتلات. ما اظنش سيراميكا هيلعبك على مرتدات والكلام ده، يعني هو عايز يكسب عشان يقدرك صح. طبعا. فانت هتبقى عندك مساحه ان انت تفكر في الماتش بالشكل ده، ان الفريق اللي قدامك ده مش هينزل يتكتل قدامك لو هو ناوي يلعب بالهدف ده. تاني حاجه، ما هو المصري ممكن يعمل كده قدام الاهلي هو كمان لو انت اصلا بتفكر في الاهلي. انا من النهارده ما كنتش بفكر في الاهلي خالص، انا كنت بفكر في بيراميدز صح عشان اخد اوبشنين في ماتش السيراميكا، بس انا مش بفكر في الاهلي خالص. انا كنت بشوف ان الاهلي بعيد الى حد ما لسه عنده فرصه، بس انا هتحط امتى ايه اللي هيخليني محتاج التعادل؟ هو تعادل بيراميدز حصل، تروح ماتش سيراميكا تتعادل، اظن ده هدف في المتناول. انك تروح تكسب سيراميكا على فكره تقدر تكسبه في اوقات كتيره، ولو انت عايز تكسبه مباراه مهمه ممكن تعرف تكسبه، بس تحت وطئه الاعصاب المشدوده والضغط والتوتر وكل الافكار السلبيه او الايجابيه اللي معاك دي ممكن فعلا تعاني. لكن في ماتش ده انت مطلوب منك تتعادل، مفيش حاجه، ما تفكرش في حد تاني. ايوه من الحاجات النادره اقول لك بص في ورقتك فيها فعلا
انت عندك حاجه. ما احنا النهارده باصين في ورقتنا، ورغم ان المهازل اللي عمالين نشوفها يعني، انا بشوف ضربه جزاء بتحسش حد كوميديه، بس انا مش مركز بقى خلاص، هعمل ايه؟ افضل اركز وخلاص، ما عادش مش فاضي اركز في حاجه تانية دلوقتي. عارف ان احنا ممكن اي حاجه هتحصل بعد كده ممكن، بس انا هدف قدام سيراميكا اتعادل، لازم اتعادل بس اكسب كمان. اكسب لو قدرتي اقصد يعني، لو اقصد لا هدف مش حتى مش هقول مش صعب، مفترض ما يكونش صعب. اكيد انا السنه طول الوقت مضطرين نحاسبك عشان ما انت هتقول لك بتفول وما تفولش ومش عارف. هدف مش صعب يا جماعه، هدف في المتناول. هدف مش هتعمله وانت سايب ايدك، لكن هدف لو عملت العادي تعمله باذن الله. باذن الله. انت عديت خلاص الحته اللي هي صعبه مع مساعده بيراميدز الى حد كبير. خليني اقول لك طيب، ماتش اتحاد العاصمه بعد غالبا ممكن بذرة يغيب، الشكل الفرقه يبقى عامل ازاي؟ انا في رايي انا من افضل اشكال الفرقه ما بتقفل دفاعيا ال 4-4-2 او 4-4-1 عملناها في الماتش. حاسس ان يعني فرده الفرقه خط من 4 وخط من 4، يعني طبعا اعتقد اسماعيل باك يمين، ونش وحسام بنتايج باك شمال، يتحط مثلا ممكن ربيع وعبد الله السعيد، تمام، وشحاته يمين، بحيث يبقى عندك مجموعه قافله تماما الحته دي، ويبقى شيكو بنزا شمال اهو يجري يسحب الفرقه شويه، ويبقى في عندك عدي الدباغ مهاجم، وحط تحتيه لاعب كمان مش عارف بقى ادم كايد، على حسب بقى محمد السيد ادم كايد، حد كمان يكون بيساند شويه كده. ولا انت رايك شويه يعني؟ اظبط لك، هي برضه انا مؤيد لل 4-2 بالثلاثي بتاعنا بتاع الدفاع، وفتوح باك شمال. فتوح يلعب باك شمال قدامه بنتايج، يدافعوا مع قدام بعض، وبنتايج عنده استعداد يهاجم اوكي، ما عندوش استعداد يدافع قدام فتوح باك شمال يعرف يقفلها لك، يضلمها لك ان شاء الله في ماتش زي كده، وقدامه بنتايج. وعجبتني جدا، وعجبتني شحاته عبد الله السعيد، محمد السيد جناح يمين او بنزا بقى يمين، بيروح يمين ويسحب الفرقه، لا قدام بقى بنزا تحت ناصر منسي، بنزا ومهاجم بنزا، ولا مش ناصر وعدي بنزا وعدي الدباغ. يعني انت هتلعب او سيف، على فكره او سيف الجزيره لو قادر يسترجل ويديني ماتش جامد يلعب، بحس انه عدي يقدر يجمع دايما من قدام مهاجم القوي اللي وفايق دلوقتي واستفيد منه. ماشي، فانا بشوف ده افضل تشكيله يعني انا ممكن اجي مع تشكيلتك افضل، لان برضو ربيع ممكن يشارك جزء من شحاته وعبد الله في النص افضل، عشان من المنطقه دي شمالهم بنتايج، يمينهم محمد السيد، قدام بنزا وعدي الدباغ، وقدام بنزا تحت عدي الدباغ، وبنزا يبقى في العمق بحيث لو عدى بواحده براحته يعمل اللي يعمله يمين شمال. هو محتاجينه يعدي في واحده بس بسرعته، ان شاء الله عنه معدى لا ان شاء الله يعدي، بس يبقى موجود. بس انا بعد يعدي انه يعرف يحطها جول، لان انا برضه شفت تسديداته غريبه جدا يعني. اللي يحصل احنا لازم طبعا نجيب اجوان في الجزائر، عشان برضه بص عشان ما نحطش نفسنا احنا حاليا اديكوا شايفين احنا اخر كام ماتش جبنا كام جول. احنا اخر 3 ماتشات في الدوري جبنا جول، واخر ماتشين في افريقيا جبنا جول، فيعني اديك شايف العمليه الهجوميه عامله ازاي. فانت لو جبت جول في الجزائر عشان ما تحطش نفسك في موقف في القاهره مش حلو، موقف مضغوط، موقف كذا، لا العب في الجزائر وانا عشان اجيب جون افضل قاعد مطمن في، حتى يبقى حواليا 60,000 متفرج قاعدين مش مضغوطين. وحتى ماتش بلوزداد واحنا رغم ان الناس مش مبسوطه وطلعنا 0-0 ومش عارف ايه، بس في النهايه حتى لو كان داخل فينا جون احنا قاعدين في البطوله. وارد برضه نتمنى نتدرب على ضربات الترجيح من دلوقتي، كل لعيبه تتدرب وتشوط كتير، محدش عارف ايه، حتى ضربات الترجيح تنفعك لو جات لك ضربه جزاء جوه المباراه. نوفر الحلقه الجايه في البودكاست احنا هنتقابل يعني غالبا بعد حلقه يوم السبت، قصدي بعد ماتش يوم السبت اكيد، بس اعتقد دي التشكيله المنطقيه جدا يعني بنسبه كبيره. بالمناسبه حاجه اخيره، شفت ازاي لقطه خروج ميهوب في اخر لقطه؟ اصلا شفتها عاديه الصراحه، مش عارف ليه جماهير الزمالك انا بشوف ساعات فريقه خسران، اصله خسران. انا اي حد انا عارف ان في فرق انا حسيت ان سموحه الصراحه في الموسم ده لا ايوه مع شدوا لغايه 92 كان ممكن يتعادلوا قدام الاهلي، لازم الاهلي طلع بره الموضوع اصلا. خليني اقول لك ان لو طاهر ما حطش الكوره بدماغه كويس، بس سموحه كان بيعمل لغايه 92 يعني. انا ما شفتش ان سموحه من الفرق ذات الوجهين، لا يعني لعبوا بوجه واحد. فاهم امبي اللي يمكن كده شويه، امبي اللي ممكن عمل كده شويه، رغم ان امبي برضه في الدور الاول تعادل مع الاهلي.
يعني فدي حاجات بتحصل. فانا ما بركزش بصراحه في القصه دي للامانه يعني. كنت بقول لك ايه، حاجه اخيره يا جماعه معلش. انا شفت كام تعليق ادي يا عم خليفه عطل، رغم ان انا ده كان اقتراح انا بس، مش اقتراح خليفه اقتراح حاجه تانية. ادي يا عم اللي بقول لك عبد الله وفتوح يلعبوا يا عم، هما الاثنين في خط الوسط قدام شحات يا جماعه. اول حاجه احنا مش بنتكلم على 2 لعيبه يعني اي كلام، ده مبدئيا. تاني حاجه وانا بقترح، انا قلت الاثنين تمانيات، الاتنين تمانيات، مش واحد فيهم 8، واحد 10 متقدم 9، ده كان 9.5 مش 10 اصلا، اللي هو 9 اللي هو بيلعب تحت المهاجم او لازق جنب المهاجم. فكان في فرق كبير. انت لما فانت انا ماتش الاهلي اقترحت 5 اصلا يعني. انا خدت كلامي ورميت الزباله. فالكلام يعني مش بالشكل ده. وفي النهايه احنا بنعرف. انا بس بتكلم مع الناس في النهايه مش كابتن معتمد اللي بيسمع كلامنا يعني وبينفذه في النايه. بس عموما انا يا باشا انا هو يوم كويس بتتفرج علينا اصلا. مفيش لا مره شفنا لا انا بقول لك مفيش مره اصلا في حاجه اتقالت اصلا. ويعني احنا دايما ده في ناس عايبت علينا ان احنا التشكيلات بنقول يقول لك يا جدعان انتوا بتقولوا حاجات عمرها ما حصلت. ونقعد نقول لهم احنا بنقول التشكيل المقترح مننا مش المتوقع. أحلامنا. انا ممكن اقول لك التشكيل متوقع على فكره. انا اقدر اتوقع لك التشكيل بسبب الواحد من كتر في الجود كابتن معتمد عارف تفضيلاته، عارف مين واحد عنده ومين اتنين. ده انا ممكن اقول لك تشكيل مقترح للاهلي يعني المتوقع قصدي للاهلي اللي هو الواحد من كتر فرجته على المدربين بيبقى عارف هو بيفكر في مين على فكره. فاهم قصدي. انت الا لو المدرب عمل مفاجاه ما يعني. انت قبل ماتش الاهلي مش قلت لك الراجل هيلعب امام يعني هيلعب امام ده متوقع حصل. انما في فرق بين ان انا اقترح حاجه او اقترح فكره وتتاخد بيها وما تتاخدش بيها وكذا. خلينا نروح لمنطقه تانية بقى في اللي احنا بنحب نقول عليها الكوره وسنينها، وهي الحملات اللي نالت بشكل ضخم جدا من تكرار محمد الغازي. رغم ان محمد الغازي تم تكراره ازاي؟ الزمالك لعب بيراميدز وبعد كده لعب انبي بطاقم تحكيم مصري، وبعد كده لعب الاهلي بطاقم تحكيم اجنبي، وبعدين رجع محمد الغازي. يعني في فاصل مباراتين. حلو الكلام. منهم تم اختيار حكم في النص محمود ناجي. طب محمود ناجي اللي تم تقراره الاهلي حكم ماتش سموحه ثم مباراتين باجانب ورجع محمود ناجي. يعني محمود ناجي كان الحكم المصري الوحيد اللي ادار الاهلي مباراتين. ففكره ان انت تبروز ان هو بس التكرار فيها المشكله في الغازي، ده بقى قمه التدليس. ويكفي ان انا عايز اقول لك ان مثلا يبقى في ضيف اتكسف يبقى فج. الضيف نفسه رغم ان هو جزء من منظومه الاهلي الاعلاميه الاستاذ ابراهيم المنيسي، بس هو بيطرح الموضوع بتاع محمد الغازي اتكسف يبقى فج. والراجل حافظ على يعني ايه على ابراهيم فايد ده وجهه النظر الاخرى. فهو حافظ محمود ناجي كذا. راحت السوشيال ميديا نازله العنوان الغاز اختياره غلط يعني السوشيال ميديا تجاهلت كلام الضيف. يعني السوشيال ميديا بتاعت القناه كانت اكثر اهلاويه من الراجل رئيس تحرير مجله الاهلي. يعني انت فاهم رئيس تحرير مجله الاهلي يعني ذره للعيون قاعد يتكلم نص ساعه على الغازي واتكلم له 5 دقايق على ناجي. الراجل بتاع السوشيال ميديا بقى راح مزايد عليه قال له لا ده انا اقوى منك، ده انا هضغط الغازي اكتر منك، وراح حط العنوان الغازي بس. يا اخوانا لو في تكرار وبتنتقد التكرار يبقى هو قرر الغازي وقرر الناجي. وانا اعتقد ان الغازي اداؤه النهارده واداؤه في لقاء بيراميدز، الراجل ايه ملحوظاتك عليه في لقاء النهارده مثلا؟ لقاء مثالي من الغازي. طبعا ممكن تطلع لي فاول ولا اوت ده في الهجايز يعني. وفي لقاء بيراميدز ولا حاجه. اللي بيتكلم على كرة عمر جابر ده اهبل يعني. ده فعلا هو بقى بيفترض اختيار حاجه كده فكره خياليه في خياله ولا يطلع حاجه كرة مشتركه كده جوه المنطقه. وده بيعمل بايده كده وبيعمل بايده. لو كل ماتش كانت تخلص 5 يعني. فهو هو نفس اللي شايف ان عدم احتساب امين عمر لضربه جزاء ضد الجونه اللي هي اوضح بقى وفج وكوع ده حاجه عدت عادي ومش فضيحه يعني. او شدت هادي رياض لمهاجم الجيش ده كلهم شافهم عادي. وواقف على الاحتكاك بتاع عمر جابر اللي هو حاجه بسيطه جدا يعني، واحتكاك مشروع في كره القدم والتحام مشروع. بينما ناجي عامل مصايب يعني عامل مصيبتين. ماتش سموحه ضربه الجزاء الصريحه ليه؟ ما النهارده حسين الشحات لا انا بكلمك على ماتش سموحه يعني. ايوه يعني سموحه عامل مصيبه والنهارده عامل مصيبه بتاعت كره حسين الشحات اللي حد يقول لك لمسه شالوا. لا حسين الشحات عدى ومعلق رجله على اللعيب اللي حط رجله على الارض من بدري. عارف لو رجل حسين الشحات الشمال كنت افهم انها تحسب، لكن هو ما لمسش رجله الشمال وحط رجله على الارض. فحسين الشحات معلق رجله عشان تخبط في رجل الثاني اليمين اللي هي على الارض ثابته ما فيش اي حاجه
عشان ياخد بينالتي. طبعا الكرة مش بينالتي 100%، مش بينالتي 100%. يعني انا يعني ايا كان يعني، بس انا اقصد اللي عايز اقوله انه والكوره اللي هي جون ضربه الجزاء اللي اتلغت، انا بقول لك ان انا ممكن اشوف ان في فاول لامام عاشور ساعتها، لكن كره حسين الشحات ما فيهاش مش بينالتي، كره حسين الشحات مش بينالتي خالص يعني. فيعني ويا عم لو مش كده، هو اوريدي عامل مصيبه في ماتش سموحه ورجع لك، عايزين ايه تاني؟ مش فاهم والله بجد. بس هو من ضمن التطبيش، من ضمن التلويش، من ضمن ان انا لازم اطلع اي مصيبه عشان خاطر ما شرعنش فوز الزمالك بالدوري، رغم انه في لحظه ما كل الناس استسلمت لفكره انه خلاص. عارف ماتش سموحه، لو كان الاهلي ما كسبش سموحه وكان الدقيقه 92 دي بعد كام، ده كان بعد ماتش سيراميكا صح؟ لو كان الاهلي ما كانش كسب ما كانش حد هيجرؤ حتى يتكلم في القصص دي، لانه كان هيصحد الفريق بعيد خالص ويقول لك اسكت ومش عارف خير يعني. انا اصلا قلت ما كنتش حابب اتكلم لان انا منتشي خلاص. بص احيانا يعني انا عايز اقول لك على حاجه، احيانا بتكون سيناريوهات القدر افضل من حاجات كتير انت متخيلها. اديك مثلا انا كان نفسي نكسب الدوري النهارده في ماتش سموحه، يعني قبل ماتش الاهلي وقبل ماتش انبي كان عندي حسابات ان احنا نكسب انبي وحتى تعادلت او خسرت من الاهلي ما كانش عندي مشكله. كنا تعادلنا كسبنا انبي كنا خدنا الدوري النهارده رسمي. كنا بس لكن انت برضو متخيل ان انت لو كسبان دوري يوم الثلاث ورحت تلعب ماتش مع اتحاد العاصمه يوم السبت، كان هيبقى فورمتك عامله زي في اتحاد العاصمه. احيانا فكره انا كسبت الدوري ومش عارف ايه والزمالك البطل واللعيبه سهران، احيانا ممكن ده ياثر عليك. حصلت في 2003، حصلت في اسوء من كده. انا ممكن اديك على الدوري سيد عبد النعيم عملنا لا ده احنا عندنا كارثه تانية برضو. خدنا الكاس من الاهلي بتاع فيريرا بتاع باسم مرسي الجونيه 2-0، رحنا شلنا 5 من النجم. كان بعدها على طول بعدها اول ماتش يعني احيانا اللي يعني والله ماتش النجم ده كان ماتش غريب، وكان حازم امام كان المفروض ياخد ضربه جزاء، كان هيبقى 2-2 وراضي يطرد. ايا كان يلا ايام عجيبه. فاحيانا لو كان ممكن ربنا مثلا لو ربنا اداك فرحه كبيره قوي قبل ماتش اتحاد العاصمه، كان ممكن حاله تركيزك في اتحاد العاصمه ما تبقاش افضل شيء. عندي امل. لما انت خوفتني بالعكس ان انت بعد اتحاد العاصمه انت محتاج تفصل، محتاج. عشان كده انا بقول لك ان من ضمن اهم حاجه انا عمري ما هنسى ان من ضمن الحاجات العظيمه اللي انا بفتكرها في الدوري بتاع فيريرا اللي هو 21-22 ان انا كسبان كاس مصر يوم 21 يوليو سنه 22 وعلى حساب الاهلي. لا مش رحت كسبت سموحه في الماتش اللي بعدها. أيوة. انا اول مش ده بس يعني مش العظمه في كده ان اول هتاف اتهتف قبل ما اللعيبه ترفع الكاس. شيكابالا جه ناحيه مدرجات الزمالك، كان اول هتاف الدوري يا زمالك. وعلى فكره ما كناش لسه فرقنا في الدوري، احنا يا دوب كنا متساويين، كنا يا دوب كانوا هم خسروا من بيراميدز، كنت انا لسه هلاعب بيراميدز وهلاعب فيوتشر وكنا فارقين يا نقطه يا حاجه كده يعني. كنتش لسه يعني ضمنت الدوري كنا متقدمين يا نقطه. كان اول هتاف وبقوه الدوري يا زمالك. فانا عايز يوم اما ماتش الكونفدراليه ضد اتحاد العاصمه ده يخلص، اول هتاف يتهتف الدوري يا زمالك، سواء ان شاء الله كنا رافعين الكاس وده باذن الله اللي هيحصل باذن الله او سواء لا قدر الله اي نتيجه تانية. اهم هتاف يتهتف الدوري يا زمالك. لازم لعيبه الزمالك تعرف ان انا تاني يوم ماتش الكونفدراليه هقفل واركز على اهم مباراه في الموسم وهي مباراه سيراميكا. مباراه سيراميكا فنيا اهم من ماتشين اتحاد العاصمه، مهمه جدا وبطوله، لكن قيمه الدوري ده اهم يا اخوانا عند كل. ما ينفعش القصه دي، احنا عايزين الاثنين باذن الله. لكن اهم حاجه ان بعد اتحاد العاصمه بلحظات ان شاء الله نرفع الكاس ونحتفل لغايه الساعه 12 بالليل. اللعيبه تخش تنام تصحى الصبح سندريلا في قمه تركيزها لمباراه سيراميكا باذن الله. ما ينفعش القصه دي ما تنتهيش الا كده. انتوا عارفين مفيش حل تاني غير ان انت لازم تنهي القصه دي بالشكل ده. مستحيل الفيلم ده يخلص بان البطل يموت، مستحيل. لا بجد يعني ده المخرجين بيتحرجوا يا راجل. ساعات بيبقى تحت الضغط وفي مسلسلات بقى لو عشان بيقعد يكتب على سيزونز بيتحرج ان هو يموت البطل، الا بقى المخرجين البجحين قوي. فارجوك يا زمانك تبقاش بجح يعني. البطل عايش وباذن الله هيجمع البطولتين باذن الله، 16 الكونفدراليه و20 الدوري باذن الله. وفضل على الدوري نقطه، هي هانت يعني ده نقطه فضل على الحلو نقطه، وان شاء الله نكون قدها وقدود وتفضل. اهم حاجه برضو اهم حاجه يا اخوانا توفيق ربنا يفضل معانا. انا عارف الكوره فيها كلام كتير وفنيات وبتاع، التوفيق والتفاصيل الصغيره يا رب يا رب، التفاصيل الصغيره والتوفيق بتاع ربنا يا رب. التفاصيل يا رب خليك معانا في اللي جاي يا رب، لان هي كل حاجه ماشيه معانا الموسم ده بتوفيق ربنا، فان شاء الله يفضل مكمل معانا باذن الله. خلاص فاضل نقطه
خلاص فاضل تكه، غني بقى خلاص فاضل تكه يا عم ربنا التوفيق يا رب، تكة، انت هتقعد تكة تغني لي يا رب يا رب اكرمنا يا رب، ارضى سيبك من اللي عننا. بيغنوا دول يا رب. ان شاء الله خير باذن الله باذن الله، ونشوفكم على خير في حلقه جديده من خطه محمد، نكون راجعين بانتصار من الجزائر باذن الله. السلام عليكم، مع السلامه.